السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير كده دايما يا رب. احنا النهارده ان شاء الله هنعمل حاجة زي العسل كده. هننضف مع بعض الجراميط، مش عملناها مع بعض خالص. يلا كده نسمي ونصلي على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا الزفرة ازاي عشان لسه ايه ان شاء الله هنعمل اول خطوة اللي هو ايه ان شاء الله نشهد عليه كده ونذبحه. بسم الله الله اكبر. في طبعا زي ما انت عايزه، ممكن تجيبي حيتان كبيره وممكن تجيبي ايه زفاريط. في هنا بصوا تحس ان هي واصله كده، فلازم تذبحي من هنا عشان بكره في زي لا اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان سيدنا محمد رسول الله. لازم الشهاده عليه كده اهو ما شاء الله. بسم الله الله اكبر اهو. لازم تذبحيه من هنا علشان بصوا في هنا زفرتين اهو، لازم تشيليهم اهو كده من هنا ومن هنا. بصوا الدم اللي المتكبد دي لازم ايه نشيله كده، انما لو قطعناه من هنا مش هنشوف الدم ده. احنا كده ذبحناه. نجيب التاني نذبحه برضه نفس النظام من هنا كده. الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله. بسم الله ما شاء الله. نروح بقى شايلين الايه النغشيش دي كده هي على قد ما تقدري. بصي هي يعني جامده شويه، فلازم ايه تكوني ايه جامده انت اهو. شايفين جافه جدا اهي. وبرده دي كده دي اسمها الايه النغشيش اهي. نكسرها كده وبرده نروح جايبين ايه زي ما امي كانت تقول لنا دي شنب الايه شنب الجرموط. لازم ينشال كله كده. بس انا المقص بتاعي برد شويه. ودي بقى نروح جايبين الحاجات دي برده نقصها كده. يعني بص اي زفرات تكون بره والديل برده نشيله ننضفه كده ونوريكم. يبقى بسم الله ما شاء الله. روحت بقى انا شايله بصوا اللي كان هنا كده وهنا والديل، وطبعا اروح فاتحه كده واروح ايه منضفه على قد ما اقدر الدم اللي هو بيبقى في السلسله ده. اقعد بقى ايه يعتبر ايه احك فيه كده اهو، واروح برده تحت الميه هو وانزل فيه لحد ما يبقى ايه ابيض كده زي الورد. وطبعا وانت بتجيبي الجراميط لازم تجيبها بيضه كده وفاتحه زي دي كده، بيضه كده زي العسل اهي، مش تجيبها سودا من بطنها كده تبقى ايه مش كويسه اهي. برده شفتوا الزفارات ساعه ما ذبحنا قلنا ايه اهو ما شاء الله كده اهي. نروح برده فاتحين البطن دي كده اهو معانا، ونروح جايبين من عند الخرم دي كده ونروح فاتحين اهو معانا اهو. وبرده ايه نفس النظام برده نروح طالعين بصابعنا كده ونحك في السلسله كده لحد ما الايه الدم ينضف خالص. ثمين وجميل خالص اهو اهو. في بقى في لو انت عايزه تشيلي مثلا الرجه دي كده تروحي فاتحه فتحه بسيطه كده اهي. هو بالزفلت اصلا عشان صابح لسه جايباه من السوق اهو. تروحي في ناس بتروح شايله الجلده السوداء دي كده، بس احنا صراحه عندنا مش بنشيلها. تروحي بقى ايه سلخيها كده بصوا بتنشال اهي اهي شايفين. بس احنا كده كده بنجليها اهي تنشري بسهوله خالص اهي معاكي، بتبقى جميله وبتبقى بصي كانها مسلوخه يعني. بس احنا صراحه مش بنشيلها، بنسيبها على وضعها كده اهي. بس انا عايزه ايه اعلمكم ان انتوا ايه تشيلوها ازاي اهي عشان تبقى بيضه يعني اهي. يبقى اروح جايبه الراس برده كده وانضفها معاكم، واروح مطلعه كل اللي فيها كده واروح فاتحاها كده، واروح برده مطلعه الايه الزفارات اللي هنا كلها كده اهي. يعتبر اشف الراس خالص. ننضف كده الباقي خالص ونجيب بقى الحاجات اللي هنضيفها على التنظيف علشان تنتجي حلو، ونوريكم كده حاجه متنضفه وحاجه جميله. تسلم يعني تسلم ايديكم بالظبط كده، ونوريكم احلى جراميط متنضفه علشان واحده طلبتها مني فانا قلت لازم ايه انضفها معاكم. يبقى خلاص بعد ما نضفت كده بروح جايبه الراس يعتبر قطعه، والجزله دي انا اروح اقطعها كده يعتبر اهي. والديل ده هو بالطوليه او تسيبيه، بس انا بقول ان هو كده ايه مناسب. والراس طبعا نضفتها نضافه 100 100 هي شايفين مش فيها اي زفرات ولا اي نغشيش. نفس النظام برضو شايفين مش شافيه وزي العسل اهي. اهي الراس الاخيره دي برضو ننضفها مع بعض اهي اهي شايفين. تروحي بقى شايله كده شايله كل حاجه فيها اهي، كل حاجه عايزه الايه يعني هي بتبقى ناشفه شويه بس ايه على مهلك كده وانت بتنضفي عشان الشوك بيبقى ايه جامد شويه. يبقى احنا كده خلاص نضفنا كل حاجه هي. نجيب بقى الايه
يبقى بسم الله ما شاء الله كده خلاص نطفت معانا 100 100 اهي. نروح جايبين شويه ملح كده، وطبعا نروح جايبين الليمون اهو زي ما انتم شايفين اهو. الليمون دي بقى بيمنع اي زفاره اهي. طبعا بقى ايه ده انت تحكي بيها كده، شايفين النظافه اهي، تحكي بيها السلسله وكل اللي فيها. بصوا اهو ما شاء الله، بصوا ولا زفاره ولا اي حاجه اهو. حيتان تنتجع نجعه كده حوالي ساعتين في الليمون وفي الملح، وتغسليها غسله حلوه كده اهي زي ما انتم شايفين اهي. بصوا بيضه زي الفل اهي. بقول كده لو عايزه تنزعي يعتبر القشره دي، بصوا تنشري بسهوله اهي، بتبقى بيضه وجميل. بس احنا بنحبها كده، احنا كده كده بنجليها يعني، او بنعملها في صينيه بطاطس بتبقى طعمها روعه. طبعا مش هاجل الحيتان دي، انا هفرزها كده. لو عايزه اعملها بحطها حوالي اسبوع او 4 ايام في الفريزر. هو احنا متعودين كده نجيبها وننضفها ونحطها في الفريزر وبعد كده نستعملها. هو دي كل تنظيف الحيتان، سهل وبسيط خالص. لو جربتوا وعملتوها هي دي الطريقه بتاعه تنظيف الحيتان. وبرده معلومه لازم تشاهدوا على الحيتان لانها روح برده. وفيديو بسيط كده، ولو وصلت لحد هنا يا ريت ولو عجبك مش تنسي الاشتراك معانا. وطبعا زي ما تعودنا نسيب بعض على لا اله الا الله.